انتم هنا ما كاش، هدمتوا ال football، درتوا السور، بنيتوا la muraille de Chine على الناس les compétents، غلقتوا عليهم ب les réseaux، تخلصوا certains بالمعارف تاعكم، بالجهويه تاعكم، بكلش، vous êtes incapables. في وعي باش نقدر نقول كلام كي مثل هذا، كيفاش débâcle كيما هذه ما كاش réaction محمد؟ Bon، ما كاش réaction، ولكن هنايا المديرية الفنية راهي في الدور ديالها. رضوان، كان عندهم programmé هذا les stages منذ OK، معليش. منذ زمان كانوا مبروغرامين، راهي في الدور ديالها. اما باش تسنى يعني des déclarations. في الدور تاعهم، ما ديرناش déclaration على واش صرا. لازم نسمعوا قبل الاتحاديه، رئيس الاتحادية هو الاسبق، هو الاسبق رضوان. DTN لا. لا، هو الاسبق ومن بعد توقع DTN. انا جاب لي بداو DTN ونطلعوا في زوج، لازم يتكلموا. لازم يتكلموا، حتى الوزارة لازم تتكلم. كي تشوف هاد التصاور هذوما نقول لك انا نشوف عباد اللي عندهم موجودين منذ سنوات، منذ هذه هي، منذ سنوات. منذ سنوات، يعني ما تغيروش هاد الاشخاص هذوما. الجزائر فيها يعني الناس تاع كرة القدم اللي يعرفوا، عندهم مستوى، عندهم كفاءة، يعني استدعيوهم على الاقل يقدروا يعطوكم افكار. ولكن تبقى دائما la déclaration الاولى هي لازم تكون تاع la fédération. امين اكساس، هل عدم وجود اي رده فعل امر طبيعي، ولا كما كنا نقولوا منذ قليل ولات عادية انه يولفونا الذل هذا؟ رانا في الذل، هاد الخسائر، هذه السقال اللي ديناهم ولا رده فعل. اعتقد بانه شيء غير طبيعي في بلد بحجم الجزائر. رضوان، هذه داخله في الثقافة الكرويه. انا قلتها لك ونعاودها لك، في الجزائر لا توجد ثقافة كرويه، حب من حب وكره من كرهها. انا رايي شخصي ويبقى رايي هدايا، ما نسيفو على حتى واحد. Mais انتاني قلت لك هاد les gens هادوما، العباد اللي راهم يسيروا في الكره، est-ce que يعرفوا كرة قدم؟ Est-ce que يعرفوا؟ ما يعرفوش رضوان. ما يقدروش يديروا رده ما فعل. يقدرش. لو كان ربحنا، انا متاكد علي بن شيخ، لو كان ربحنا شوف، انه الجميع يجي يتكلم في وسائل الاعلام، والجميع بعد المباراة يحوس يرجع ليه، يقول لك ال DTN ورات او اعطات كامل الامكانيات، واكو تشوفوا النتيجة اليوم وراح نروحوا لكاس العالم، والناس كامل تولي تتكلم بطريقة جيدة. رضوان، اني قلت لك شوف شكون حاكم la DTN، شوف شكون الناس اللي محاكمينها، شوف شكون. ما حيطوروا والو في الكره الجزائريه، والو والو. رانا عاقبين حيدونا للواد، والواد هذاك، الواد الهايج هذاك هكذاك حيدونا لتما. مشكل سي علي، ردة فعل ما كانش حتى من لا وزارة الشباب والرياضة ولا la direction technique، المديرية الفنية، ولا من رئيس الاتحادية، ولا بيان. انا دخلت لل site تاع la FAF، عندي 3 ايام وانا نستنى كاش بيان، كاش حاجة، كاش قرارات. انت تقول بأن البرازيل خسروا 7-0، هذيك الليلة صرا اجتماع طارئ. واش تحب نقول لك؟ بردت القلوب، قلوب بردت. L'intérêt du pays الناس ولات ديرو à côté. ما كاش responsable اللي راهو يتحرك على la débâcle هادي. Et là c'est très grave quand on voit nos voisins كيفاش la progression تاعهم من بين تونس، مغرب، السنغال، l'Égypte، السنغال، وروح المالي، وحنا شوف واش صار، catastrophe. انا نقول catastrophe nationale، c'est très très grave. لو كان صارت في اي بلاد هذيك الاجتماع تمتم يكون la MJS convoque، la fédération تحرك، la DTN ولا كانت عندها سنوات، parce que هادو جاو عندهم البارح ملي جاو سنوات تروح. C'est comme ça خويا، لا حبيت الناس تخدم لبلادها، mais ما كاش واحد ما حب يتحرك. بعد يقول باللي كنا نقصوا في كل مرة، علاش هذه المرة كنت تهولوا في القضية وكأنه الأمر جلل، في حين أنه قال في حياتنا كاع وحنا كنا نقصوا في الفئات الشبانية. واش عليه؟ إيه، واش عليه؟ هادو تسمى، علاش قلت لك ils ont banalisé l'échec. هادو لم يقولوا هكذا، إيه، نقولوا مش عليك، avant كانت الخسارة إيه، بصح انتوما كاع روحوا، هادوك راحوا يروحوا، انتوما كاع كيما راحوا هادوك روحوا، خطيو ال football يا اخي. الاولين كنت تقولوا هكذا ولو كلام شارع، هذا كلام تاع شارع ماشي تاع مسؤولين، كلام تاع شارع. روح انت غدوه نبيل معلول يسقسيوه dans un an ولا تشوفوا ولا يقول كلام différent، تشوفوا كلام محترم، ولا تشوف ركراكي غدوه وان شاء الله يروحوا يدوا حتى la Coupe d'Afrique ولا la Coupe du monde كاع يديوها ولا يتيليمينا. ما يقول لهمش هذا الكلام، يحط ويروح. الناس مسؤوله. انا خدمت خويا، ما نجمتش نروح، ما نهضرش على اللي فات، ما نهضرش على اللي فات. انتم هنا ما كاش، هدمتوا ال football، درتوا السور، بنيتوا la muraille de Chine على الناس les compétents، غلقتوا عليهم ب les réseaux، تخلصوا certains بالمعارف تاعكم، بالجهويه تاعكم، بكلش. Vous êtes incapables d'emmener l'Algérie au moins الفوق. ما كاش اللي هو يشرف واللي ما يشرفش خويا. ماناش نقولوا ما بالعاني ولا ما نجمتوش. Vous quittez la table، ولا ما تروحش من الطابله، كاين اللي يقولوا لك روح، ولا المسؤولين fédération MJS ما يقولوا لهمش روحوا، وزيد طلع الفوق ما يقولوا لهمش روحوا. يا اخي، وعلاش حنا نربحوا العداوه؟ احنا ن critique tel entraîneur ما خدمش، tel président fédération، وعلاه حنا ناخذوا الاخر علينا؟ حنا قالنا نوليو هنا، حنا قالنا نوليو incompétents ونوليو نجيو هنا نجيبوا الوقت. لا باس، oui إيه، سيا ولد سيا وملاح ونقعدوا غير نتمسخروا. يا اخي لا اخويا، كاين اللي عنده قلبه حار وكاين اللي عنده قلب تاع الدجاجه، ماشي كيف كيف خويا، ماشي كيف كيف. Il faut qu'il y ait une réaction. ماشي les entraîneurs حنايا الناس كاع تروح، الناس تحط démission، الناس ما كاش وما كاش اللي يقول لهم. علاش حنا نربحوا العداوة مع هاد الناس؟ علاش؟ دي فهمني علاش ما نديو دراهم، ما نكدا ما نكدا، ونزيدو نربحوا العداوة مع الناس هادوما؟ Pour rien. C'est trop يا اخي، c'est trop بزاف. محمد قاسي سعيد، نختم بك. بماذا ترد على من ما يقال بانه في السابق واش كنا نديروا في catégories jeunes؟ لماذا التهويل هذه المرة على هذه الاقصاءات، ولو انه هذه المرة جات اقصاءات شويه؟ U23 éliminé، ومن بعد repêché، ومن بعد زيد éliminé، les U20 éliminés مع مدربين وجاهم صحيحه. كاين اللي مازال يروح يتكلم ويروح يقول لك لا لا، les catégories jeunes، alors que.